الله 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 الله، شنو هذا؟ عضربه وموزه بنفس الوقت؟ لا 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 لا، شكله هذا اليوم ابد ما راح يخلص. لا تخاف يا ضمادة، ماكو يوم بالدنيا ما يخلص، بس هذا اليوم ما يطلع عليك نهار مرة ثانية لأنك رح تموت. وموتك رح يصير على ايدينا. لا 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 لا، شترتم ضوتوها بالله، والله العظيم انتم اللي حتموتون، وعلي على اعدائي. على تاج بيدك رمانة، ولك حتى ضابط ماتوا بيدك، واحنا الاثنين رح نجتمع عليك ونموتك. خلينا نشوف هتا، والله العظيم لو ما موتتهم اليوم فما اني ضماضة. نيوه ده تعال ولا لا موتك. ايه ده، يلا شردوا شردوا شردوا. بعد والله العظيم اذا شفتهم مرة تانية رح تموتون، وبعد ما رح ارحمكم. استغفر الله العلي العظيم، هدات ضمادة وجع راسي، كل ما اروح ادل اجيب الاتاوة ما اجيبها، لو النوبة عظمة ما اعرف شلون. يا اخويا بعدها توج يعني، خاف بعد ما اقدر اخلف. ده طول يا الله بالله، يعني هي بس اشتم بات اشتم راجدي، هو اشتم رفته جوا الحدام، يعني ما فلتت كل يوم انا اخذ من وراه هاي الضربات. على من جاي تحشون ورتم؟ اوه صخرة ولك ما ناطين، ذات المعلم طماطة ضربنا بالشرطة نشتغل بيها، بعدها رح نعلن ننتظم منه لفتنا وتتني. شاشرايتم نتحد على مود الموت، هم اني ضايج منه لانه ما جاي يديني التاوي. اشارة عاد ربشاه. انا بصراحة موافق نتحد وياك. شاما شام انا همين موافق. شو يلا تعالوا بسرعة للمخدن، هناخذ لنا شوي سلاح على مود الموت بيها. ماشي يلا بينا. هاي جابتهم هنا مرة ثانية. جايين على مود الموت. شو يلا تعالوا. ولا تموت الدليل. راح اخذه على غفلة وموته. يا ضماطة! هاي على مود الاتاوة يا حيوان.